Good evening, champs. I'm Nada Abu Talib and welcome to the US Box Office Top 10 for this week on Delta FM 101.9. A whole of a new updated top 10 list in cooperation with the one and only FunTazy, a Facebook entertainment page that lays the ground for movies, series, music, and the best thing in the whole wide world of video games. You can find the page on the following address, www.facebook.com/funtazy.net. You can also find their YouTube channel in www.youtube.com/c/funtazy. If you have any comments, questions, or feedback, you can leave them on our YouTube channel in the comment section below, and we will be more than glad to go through every single one of them. بدأت رياح التغيير هذا الأسبوع بالتأثير على شباك التذاكر، وبدأت أفلام العام 2018 تسيطر بجدارة على الشباك بعد أن كانت البداية بسيطة ومتواضعة خلال الستة أسابيع الماضية منذ بداية العام. 3 أفلام جديدة بدأت رحلتها في قمة الترتيب العشري، مما تسبب في خروج 3 أفلام وهي Strong 12, Paddington and Hostels. My friends, stick around خلال الدقائق القادمة والتي ستحملكم المزيد من الأخبار السينمائية وأخبار النجوم فقط لمتابعي ومحبي الفن السابع. Let the countdown begin. نبدأ ترتيبنا المركز العاشر، حيث يتراجع فيلم الدراما والسيرة الشخصية Den of Thieves من المركز الثامن وفي ثالث أسبوع له منذ نزوله للصالات. الإجمالي العام العالمي للإيرادات وصل لأكثر من $57 مليون وميزانية الإنتاج بلغت $30 مليون. صدر الفيلم تاريخ 19 فبراير 2017 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم جيرارد باتلر، بابلو شرايبر and أوشيا جاكسون جونيور. نخبة رجال التحقيقات في الشرطة يحاولون إيقاف عصابة من اللصوص الذين يحاولون السطو على الاحتياطي الفيدرالي في لوس أنجلوس. الفيلم من تأليف وإخراج كريستيان غوديغاس ومن إنتاج شركة STX Entertainment. ويحافظ فيلم الدراما والمغامرة والخيال الشعبي The Shape of Water على مركزه التاسع وللأسبوع الثاني على التوالي وفي الأسبوع 11 منذ نزوله للصالات. الفيلم يكتسح عدة مهرجانات سينمائية عالمية ويواصل حصد العديد من الجوائز في مختلف الفئات، كما أن الفيلم ترشح لعدة جوائز في حفل الأوسكار المقبل. الإجمالي العام العالمي للإيرادات بلغ أكثر من $70.4 مليون وميزانية الإنتاج وصلت إلى $19.5 مليون. صدر الفيلم تاريخ 22 ديسمبر 2017 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم سالي هوكنز، أوكتافيا سبنسر ومايكل شانون. في أحد مراكز الأبحاث في العام 1960 تخلق عاملة النظافة الوحيدة علاقة فريدة من نوعها مع مخلوق برمائي محتجز في المركز. الفيلم من تأليف وإخراج غيرمو ديل تورو ومن إنتاج شركة فوكس سيرشلايت. ويتراجع فيلم الدراما والسيرة الشخصية للنجم توم هانكس والنجمة ميريل ستريب بعنوان The Post من المركز الخامس إلى الثامن، وذلك في 7 أسبوع له في الصالات. الفيلم أحد الأفلام التي نالت عدة ترشيحات في الأوسكار ولاقى استحسانا كبيرا من قبل النقاد. الإجمالي العام العالمي للإيرادات وصل إلى أكثر من $123 مليون وميزانية إنتاج بلغت $50 مليون. صدر الفيلم تاريخ 22 ديسمبر 2017 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم ميريل ستريب، توم هانكس وسارة بولسون. تغطية لأحداث في التاريخ الأمريكي قامت بها ناشرة صحفية بالتعاون مع أحد المحررين الصحفيين للصراع بين الصحافة والحكومة في تلك الفترة. الفيلم من إخراج ستيفن سبيلبرغ ومن إنتاج شركة فوكس. ويتراجع في الترتيب فيلم الرعب بعنوان وينشستر، والذي يتراجع من المركز الثالث في الأسبوع الماضي إلى المركز السابع هذا الأسبوع، وذلك في ثاني أسبوع له في صالات العرض. بطلة الفيلم هيلين ميرين أجهدت صوتها أثناء تأدية الصرخات في إحدى المشاهد، مما تسبب لها في عدم قدرتها على الكلام في اليوم التالي. الإجمالي العام العالمي للإيرادات غير محدد حتى الآن وميزانية الإنتاج غير معروفة. صدر الفيلم تاريخ 2 فبراير 2018 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم هيلين ميرين، سارة سنوك وجيسون كليرك، والقصة عن وريثة غريبة الأطوار تعتقد أنها مسكونة بأرواح أناس قتلوا بسلاح وينشستر. الفيلم من إخراج The Spirit Brothers ومن إنتاج شركة Lionsgate. ويتراجع عن وصفة الترتيب فيلم الحركة والمغامرة Maze Runner The Death Cure ليهبط إلى المركز السادس نزولا من المركز الثاني وفي ثاني أسبوع له منذ إطلاقه للصالات. الفيلم هو تتمة لفيلم ميز رانر وآخر الأفلام الثلاثية، ويواصل بنجاح كبير في حصد الإيرادات الكبيرة لا سيما على صعيد السينما العالمية. بلغ الإجمالي العام العالمي للإيرادات أكثر من $129 مليون وميزانية الإنتاج بلغت $62 مليون. صدر الفيلم بتاريخ 26 يناير 2018 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم ديلين أوبراين، كي هونغ لي وكايس كوديلاريو. البطل الشاب توماس يبدأ مهمته ليجد علاجا لأحد الأمراض المميتة والفتاكة والمسمى فلير. الفيلم من إخراج ويز بول ومن إنتاج شركة سنتري فوكس 20.
وبعد 7 أسابيع متوالية في المركز الرابع، تراجع فيلم الدراما والسيرة الشخصية The Greatest Showman إلى المركز الخامس، وذلك في 8 أسبوع له منذ نزوله في الصالات. الفيلم نال حظوظه في ترشيحات جوائز الأوسكار المقبل، ولكنه للأسف لم يدخل في فئة أفضل فيلم. الإجمالي العام العالمي للإيرادات بلغ أكثر من 314.2 مليون دولار بميزانية إنتاج بلغت 84 مليون دولار. صدر الفيلم تاريخ 20 ديسمبر 2017 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم هيو جاكمان، ميشيل ويليامز وزاك إفران، وهو فيلم غنائي مستلهم عن بيتي بيرنام، والذي يعود له الفضل في صناعة العروض الترفيهية وعروض السيرك وبداية انتشار هذا الكيان العالمي الساحر. الفيلم من إخراج مايكل غريسي ومن إنتاج شركة سنتوري فوكس 20. وبعد أن سجل عودته لصدارة الترتيب في الأسبوع الماضي، يتراجع فيلم الحركة والمغامرة والكوميدي جومانجي Welcome to the Jungle عن الصدارة والمركز الأول في الأسبوع الماضي ليصبح رابع الترتيب، وذلك في 8 أسبوع له منذ إطلاقه لصالات العرض. الفيلم وصل إلى المركز الخامس في أعلى أفلام 2017 إيراداً على السوق المحلية، ووصل حالياً إلى المركز الخامس أيضاً على المستوى العالمي العام. الإجمالي العام العالمي للإيرادات حقق أكثر من 881.7 مليون دولار وميزانية إنتاج بلغت 90 مليون دولار. صدر الفيلم تاريخ 20 ديسمبر 2017 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم دوين ذا روك جونسون، كارين جيلن وكيفن هارت، 4 مراهقين يكتشفون لعبة فيديو قديمة فينتقلوا إلى الغابة عبر اللعبة بشخصيات بالغة من اختيارهم. الفيلم من إخراج جاي كاسدان ومن إنتاج شركة سوني كولومبيا. وصل إلى المركز الثالث فيلم الدراما الجديد بعنوان The 5070 to Paris، وذلك في الأسبوع الأول منذ صدوره لصالات العرض. الفيلم من إخراج المخضرم كلينت إستوود، والذي استخدم أبطال قصة الفيلم الحقيقيين كأبطال الفيلم وليواجهوا كاميرا السينما لأول مرة في حياتهم وليحكوا قصتهم بأنفسهم. الإجمالي العام العالمي للإيرادات بلغ أكثر من 17.9 مليون دولار وميزانية إنتاج بلغت 30 مليون دولار. صدر الفيلم تاريخ 9 فبراير 2018 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم أليكس كارلوتس، أنثوني سيلر وسبنسر ستون. قصة مقتبسة عن أحداث حقيقية ل3 شبان أمريكيين يحبطون عملية إرهابية في إحدى القطارات بينما هم في رحلة ترفيهية في مدينة باريس الفرنسية. الفيلم من إخراج العبقري كلينت إستوود ومن إنتاج شركة وارنر براذرز. وفي أول أسبوع له منذ إطلاقه للصالات يحتل فيلم الأنيميشن والمغامرة والكوميدي بيتر رابت المركز الثاني وبنجاح جيد وإيرادات عالية. الإجمالي العام العالمي للإيرادات غير محدد حتى الآن، وميزانية الإنتاج بلغت 50 مليون دولار. صدر الفيلم تاريخ 9 فبراير 2018 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم جيمس كوردن، فيصل بازي، دومينال غليسون، مارغوت روبي، دايزي رايدلي والمطربة سيا. القصة مقتبسة من إحدى القصص الكلاسيكية عن الأرنب المتمرد والذي يحاول التسلل إلى مزرعة خضار أحد المزارعين. الفيلم من إخراج ويل جلوك ومن إنتاج شركة سوني كولومبيا. ونصل بكم إلى المركز الأول والذي يتربع على مكانه فيلم الدراما والرومانس 50 Shades Freed، والذي تمكن من حصد الإيرادات العالية وينجح في أول أسبوع له في صالات العرض. الفيلم هو ثالث أفلام ثلاثية 50 Shades وآخرها، ومع إيرادات الفيلم التي حصدها نستطيع القول أن 3 أجزاء مجتمعة استطاعت تحقيق $1 مليار إيرادات لغاية الآن. الإجمالي العام العالمي للإيرادات بلغ أكثر من 136.9 مليون دولار بميزانية إنتاج بلغت 55 مليون دولار. صدر الفيلم تاريخ 9 فبراير 2018 في الصالات الأمريكية من بطولة النجوم داكوتا جونسون، جيمي دورنان وإريك جونسون. أناستيجا وكريستيان يتزوجان. إلى هنا يبدو كل شيء على ما يرام، ولكن جاك هيد يستمر في تهديد علاقة العاشقين وتنغيص علاقتهم الغرامية. الفيلم من إخراج جيمس فولي ومن إنتاج شركة يونيفرسال. One hell of a list this week, and we can but to recognize how heavy the box office is with all those great stars being part of it. Honestly, guys, I have no idea what to recommend this week. I'd say Deadpool if it was up to me, but I've already done that like 100 times before because he's super perfect and hilarious, like big time. Duh. But anyhow, I think I will have to go with something that is super and hero this time. The Avengers from 2012 rated 8.1 in IMDb and 92 in Rotten Tomatoes. Do I need to tell you guys how brilliant and well-made this movie is? That would be so dumb. But just a gentle reminder, for the greatness lies in this masterpiece. The movie stars Robert Downey Jr., Scarlett Johansson, Chris Evans, Chris Hemsworth, Jeremy Renner, and of course the Hulk, Mark Ruffalo.
And that's all for today. Thank you for sticking around, and thanks to FunTazy for their continuous super cooperation preparing every week's updated US box office list. For my fellows who watch us on YouTube, if you like the video, please share and subscribe to our YouTube channel to keep updated, and you are more than welcome to leave any comments or questions because we actually go through them in our lonely times. This is Nada Abu Talib on Delta FM 101.9. Hulk smash.